أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. صدق الله العلي العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. طيب الله امساسك على هذه التلاوة المباركة. نرجو من الله أن يوفقك إن شاء الله جميعا إن شاء الله. إذا أحبتي المشاهدين الأكارم، بعد ما استمعنا لهذه التلاوة بصوت القارئ فيصل